الله يسعد صباحكم احبائي. اليوم مداخل سوق الخضار بمدينة لاهاي، رح نورجيكم اسعار الخضار والفواكه اليوم. هاي الافوكادو 3 بيورو، ليمون 8 بيورو، الدراق الكيلو ب2.5، العنب ب1.5، هذا بايسون 3.5، المانجا 3 ب2 يورو، هاي فول كمان. هذا سوق لاهاي في هولندا. الله، هذا العنب الكيلو ب5 يورو، والموز 175، الأناناس العنب الوحدة ب1.5، ب2.5، الأفوكادو تفاح ب2.5، الكرز الكيلو 7 يورو. هذا سوق لاهاي. مع تحيات اخوكم ابو انس، لا تنسونا من لايكاتكم والاشتراك بالقناة لتزيد الاحبة في هذه القناة. هاي العنب ما شاء الله، العنب شوف العنب حبته الفحله قديش. هذا عنب، موز. هاي سوق الألبسة هون.